السلام عليكم. المحللين الرياضيين بزاف ديال القنوات، سواء هنا في المغرب ولا برا، ولا بحال هذاك اللي كيكون جالس حداك في القهوه، كيبدا يقول لك: ها عيسى ديوب غيماركي دابا، هيا ال corner غادي تخشق، ها هما غيتعادلوا، ها هو يبدل اوناحي، ها هو غيدير. وفي الاخر ملي ما كيطراش داكشي اللي كيقول، كيضربك في يديك، يقول لك صافي، ما بقيتي كتفهم والو. بزاف ديال الهضره، بزاف ديال الخلافات. كاس عالم كاينه ديال الكره وكاينه كاس عالم حداها ديال الهضره، وعباد الله كيعقبوا بواحد الطريقة اللي فيها بزاف ديال قلة الادب. في الكثير من المرات كيجبدوا حوايج سياسية ما عندها علاقة بالكره. كاين ديك شوية ديال النغيز بيناتهم. كلشي كيحاول انه يبين بان بلاده هي احسن وحده في العالم، مع انه كاع بلدان العالم من الالف الى الياء كلها عامرة مشاكل. هذا عرس رياضي خصنا نخليوه في الاطار الرياضي ديالو البحث. كاين شوية ديال الشدان، كاين شي حوايج كيكونوا بحلاوتهم، كاين شي حزازات كتقدر تكون ولكن متعلقه بالرياضة وكدوز ميساجات وسط الضحك. ولكن ما خاصش الانسان يولي فيه الهضرة كانه كيعرف كل شيء وبنادم واحد اخر ما كيعرف والو، ويسمح لنفسه انه كاع تقريبا، حيت ملي كتبدا تعقب على شي بنادم بشي هضره اللي قاصحة اكثر من القياس، راه بحال كتسبو. وما كرهتش يكون شي بارومتر ديال ال performance. بدا تدوي وتزقل، المرة الاولى، المرة الثانيه، المرة الثالثه، انت كاع اللي قلتي عليهم يربحوا ما ربحوش، كاع اللي قلتي عليهم يخسروا ما خسروش، كاع الماتشات اللي قلتي لهم تعادل خرجوا بشي نتيجة واحدة اخرى، كاع اللعابه اللي قلتي غيلعبوا مزيان ما لعبوش مزيان، القراءة ديالك التقنية ضعيفه. ميك عندنا يشوفوا ديك الساعة شي واحد اخر. فانا كنظن بانه هذا الكاس العالم ديال الهضرة اللي كاينه كتبين لنا بزاف ديال النواقص في الطريقة ديال التحليل الرياضي، وكيفاش اننا في اخر المطاف ما كنركزوش على مكامن الضعف والقوه في المنتخب الوطني مثلا، وعلى الاشياء اللي باقي خاص يخدم عليهم ربما السي وهبي، وعلى اللعابه كيفاش لعبوا، وعلى كيفاش حنا غادي ندوروا اللاعبين باش يبقاو عندهم واحد la fraîcheur physique. ما فهمتش. وميكو شوية على تيدير مواقع التواصل الاجتماعي باش دير ال buzz، باش الفيديو ديالك يتبارطاجا. المهم هذا ما كان، كاس العالم ديال الهضرة وخلاص.